أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حافظوا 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 على الصلوات على الصلوات على الصلوات على الصلوات والصلاة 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 الوسطى وسطى وسطى وسطى. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى. وقوموا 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 لله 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 قانتين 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 قانتين. وقوموا لله قانتين. وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فرجالا أو ركبانا. فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون ما لم تكونوا تعلمون. Repeat again. حافظوا على الصلوات حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى والصلاة الوسطى. وقوموا لله قانتين وقوموا لله قانتين.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون